كفو. عقبال في عندك مشاريع تلفلك 30 تميمي ولا لا؟ لازم عمر. عمر أنا ليش بحسك بتعملني تلفزيون؟ يا عمري تكبسكن يا حلوين. هلا بعد شوي لازم في عنا فقط. wow، وين وين الألعاب النارية؟ يا الله كتير عبالي أطلع احتفالات كتير كتير كتير، بس ماني عارفة وين بدي روح. يعني هلا أوقات احتفالات بقوة عنا بالإمارات، بس وين بده يروح الواحد؟ وين بدي أطلع؟ ما عم أعرف وين موجودين. أنت مستلم الاحتفال وين؟ وعن جد جنوبي شو عم يعملوا الاحتفالات هنيك؟ كل مكان الزحمة، صح؟ انت وين تميمي؟ ورودك ورودك يا حلو. عقبال اول اسد عندي بال live كمان. في مستقبل اسود ولا لا؟ عايش الحالة انت عمورة؟ خلص يا ابو جودة خلص. على الكورنيش، wow حلو. هلا أنا مبدئيا بالوقت الحالي ما عم بطلع كتير، يعني أنا ما بحب الزحمة زيادة عن اللزوم، مالي ما كتير بحب جو الزحمة والسوالف. بس إذا الشارجة حلو، جيران. من وين أنت؟ جواهر؟ ايه حاضر تكرمي، ما فيني ارفض لك طلب انا. وقول وجبات؟ لا ما بيحطوا. انا بدي اصير احفظهم لهدول الاغاني. قريب وايد؟ وين قريب وايد يعني؟ با با با. حبيباتي بدنا نكبس بس شوي لأنه لازم ينزل لنا score قبل الساعة 1. الله. شو هالغنية الحلوة لوما؟ زعلو. الله. وائل كيف الأداء اليوم؟ كيف الحركات؟ كيف الأصابع؟ كيف السوالف؟ طمني طمني أرجوك. wow تميمي كفو. الله انتو، انا بحب اللي بيترقوا عندي الصراحة، بحب اللي بيأشعل النار ب live ي. يلا تميمي عقبال ما تصير level 30. أول الغيث قطرة. ايه شو عم تعملوا؟ شو عم تساووا؟ قولوا لي.